السلام عليكم. الكرعين الغنميه بالفاصوليا البيضاء باسهل طريقه، والنتيجة غادي تعجبكم اكثر من ممتاز. غناخذ الكرعين بعد ما غسلنا، شوطناهم وغسلناهم ونظفناهم مزيان. غادي نسلقوهم واحد المدة ديال ربع ساعة باش نحيدو كاع السواد اللي فيها. التوابل عندي فلفل اسود، القزبر كارم، سكينجبير، الملحة، الخرقوم، التحميره، اي توابل نتوما كتعجبكم. عندي هنايا ربطه ديال القزبر مع المعدنوس، والفاصوليا او اللوبيا البيضاء درناها من بالليل، نقعناها في الماء من بالليل يعني 24 ساعة. وغادي ندوزو الوصفة مباشرة. كمية ديال الزيت على الكرعين اللي سلقناهم، غنضيفو كلشي مع بعضو، البصله، الثومه، الطماطم، العطريه، كل شيء غنضيفوه في مرة واحدة، لانه الكرعين ما غيحتاجوا لا يتقلاو ولا حتى شي حاجة. وغنضيفوا التتبيله ديالنا. شوفوا الكميات ديال التوابل راها كثيرة، يعني معلقه كبيرة من كل حاجة، القزبر ومعدنوس. وغادي نضيفوا اللوبيا بعد ما صفيناها، وممكن نضيفوا شوية راس معلقه ديال الطماطم صالصه. وغادي نترويو حتى الماء تكون مغطي الخضرة الفاصوليا والكرعين، وغادي نسدوا عليها وتبقاو مرة مرة تتراقبوها، لان الفاصوليا كتعطينا النشا.